السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا اصحاب؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وعيد سعيد عليكم وعلى الأمة الإسلامية جميعا. أنا النهاردة جايلكم فيديو مصيف جمصة ليل ونهار. هتشوفوا ازاي بالنهار على البحر وازاي هيكون بالليل على الكورنيش والأخبار وايه الجو فيه. فياريت كل اللي بيتابعوني ما ينسوش يعملوا اشتراك في القناة ويفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم مننا كل جديد. زي ما انتوا شايفين معانا كده الشاليهات مليانة ومفيش شاليه فاضي، والعماير كلها متسكنة والدنيا زحمة خالص. احنا رابع يوم العيد زي ما انتوا عارفين، واللي بنزلكم واللي بيتابعوني عارفين. وهصور لكم برضو زي ما انتوا شايفين كده. هتشوفوا معايا ده الكورنيش بقى بالليل. الكورنيش بالليل وجماله وحلاوته والزحمة اللي عليه. الناس اللي بتحب الزحمة وبتحب تتمتع في وسط الناس كده. وفي طبعا عليه كل المسليات وكل الحاجات اللي الأطفال بيحبوها واللعب والحاجات دي. هتلاقي العجل الأطفال بتحب تركبه متوفر. هتلاقي النطاطة اللي الأطفال بتحب تركبها متوفرة على البلاش. هتلاقي القطر زي ما انت شايفة كده متوفر. هتلاقي بقى المسليات اللي هو مثلا حمص الشام والاندومي والذرة وكل حاجة مسلية واللب والحاجات دي كلها موجودة على البحر، والترمس والحاجات دي على البلاج من فوق بالليل. يعني جو جميل جدا جدا جدا. في العاشر، يعني في منطقة العاشر في جمصة، يعتبر أرقى وأنظف منطقة في جمصة كلها بالنسبة للبحر بالنهار. بالنسبة بالليل لأنك تطلعي تخرجي وتتفسحي، لأن متوفر كل حاجة زي ما قلت لكم. متوفر كل حاجة. المنطقة نفسها موجود فيها سوق خضار، سوق فاكهة، الأسماك، لحوم، سوبر ماركت، حلويات، مطاعم، كافيهات. يعني فيها كل الخدمات اللي الواحد محتاجها. والكورنيش من فوق مش هتركبي بقى وتروحي السوق عشان تجيبي، لا، كل حاجة موجودة. هتلاقي بقى الألعاب اللي ولادك بيحبوا يلعبوها، ركوب العجل والايس كريم اللي بيبقى على البحر من فوق، اللي هو في المكنة ده، اللي هو الايس كريم الطبيعي الحلو ده الناس كلها بتحبه. وغزل البنات ولعب الأطفال. يعني جمال جمال ما بعده جمال. بالنسبة لأننا رابع يوم العيد دلوقتي، فالدنيا زحمة موت موت يعني زي ما انتوا شايفين. في كافيتريات برضو على قصاد مننا على الكورنيش فوق موجودة شغالة حلوة ما شاء الله، يعني تقدم خدمات حلوة. وبتوع الايس كريم زي ما انتوا شايفين كده ما شاء الله عنده ايس كريم. الايس كريم ده طبيعي جدا، انا جربته. لو حد حابب ينزل يجربه جميل. ما تنسوش تعملوا اشتراك في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلوك مننا كل جديد.